الحب من طرف واحد. البث بهالوقت والتوزيع الشبكي مو بس الحب من طرف واحد، أصبحت حتى الصداقة من طرف واحد. أكو شخص بحياتنا كل القوانين ما تمشي عليه، مسموح له كل شي يسوي. ليش؟ لأن نحبه، حتى لو كان هالحب وهالاهتمام من طرفنا بس سعادة بحد ذاتها. اللي عايش قصة حب من طرف واحد حيفهم هالشعور. من تسمع أغنية ويجي عبالك وتروح بغير عالم وتتذكر كلامه، تصرفاته، طريقة لبسه، حتدقق بأهم تفاصيله، وهالشي حيكون من طرفك بس. عندك سعادة تتذكر ملامحه اللي ما تغيب عن بالك، صدى صوته بأذنك من تسمعه يفز قلبك. ما تبين هالحب إلا وأنت صارحة بهالشي، خايف تخسره، خايف تجرحه، بس إلا ما بعد ثواني أو دقائق أو شهر أو سنة قلبك حيحكي مو أنت، قلبك حيحكي مو أنت. البث وكلمة أحبك والتوزيع ما راح الشبكي تمل منها أمسي علوش. مهما سمعت منه. بس السؤال المهم، ليش إلا هذا الشخص؟ أحس بكل هالإحساس ويا أنت اللي دا تسمع ليش دا تضحك؟ وصفنت من سمعت هالكلمات، تذكر مو؟ تذكرته؟ يمكن لو نتذكر اسمه قدامك تتعجب، تقول شلون عرفتوه؟ واضح من عيونك، من نبض قلبك، وهذا اللي دا تفكر بيه خلى لحياتك طعم، وطعم حلو، هو اللي خلاك ترضي طموحك غرورك. بس ليش إلا هو؟ ليش حافظ تصرفاته وأسلوبه؟ ليش تفز شوفته كل مرة؟ وبكل اختصار هو عندك غير الناس كلها بداخلك، من تشوفه أو تسمع كلمة منه تقول الحمد لله على اليوم اللي جمعني بيه، حتى لو كان هالحب من طرف واحد، حتى لو كان هالإحساس من طرف واحد، بس طعمه حلو وحلو حيل. بداخلك تحكي وياه تقول له نظراتك تحرق مشاعري، ليش إذا شفتك أتمنى عيوني ترمش وأريد اللحظة توقف عندك وبس. فكر منو اللي مهتم، منو اللي مهتم بيك، منو اللي تغير ملامحه بس يشوفك، منو اللي ينسى الناس كلها على مودك، منو اللي حتى لو مشغول يعوف الناس كلها ويجي حاجيك. ترى دي يقول لك أحبك بس بطريقته، فكر بيه شوية وأصفن وقول منو هذا الشخص اللي يحبني ويخاف علي وضحكته عنده بالدنيا كلها، وترى هذا كله على مودك أنت، أي أنت اللي يحبك من طرف واحد. تحياتي لكم.